Le Koweït n'est plus qu'un vaste champ de bataille. Sur la route qui conduit jusqu'à Koweït City, les traces de la guerre. Des centaines de camions chargés de munitions vont approvisionner les premières lignes. والصواريخ دي بتاعت مين ورايحة لمين يعني؟ ما هي دي الحرب يا باشا، ناقلينها كده على الهاوي زي ماتشات الكورة. ما هي دي الحرب بس. ايوه يابا، انا شوف كل الضغط دي ايه؟ امال المهم في ايه؟ يا مؤاخذة يا باشا، المهم دي تطلع مين؟ اخلص انت، اخلص انت، ما انتش فاهم حاجة. طب لما هو مش قدهم ما كان كفى خير وشر من الاول، ولا هو يعني كان باية من العالم دي هتاكل البروزة؟ الله، طب وانت مزرزر نفسك ليه يابا؟ ما تتفرج زينا وخلاص. ايه تعال انت، ايه اللي اتفرج وخلاص؟ خدك المصايب يابا. ما تزعلش نفسك، احنا غلطانين، اقعد اتفرج زينا وخلاص. ايه والله دي فكرتني بالخدمة بتاع زمان بتاعت الست سيهاب لما كانت لا مش سيهاب،